السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحين؟ كي داير وليداتكم؟ كي داير معز عليكم؟ دابا انا بغيت نشارك معكم ان شاء الله العروبية كما قلت لكم. شوف تبارك الله الخير، شوف شوف ها المكور، ها هو الخير تبارك الله، ها هو الخير جاي هنا. واخدي جاتك العوم انا نكور. هاي خايتي تناكلو منه. وزيد تبارك الله هذا ايوا وما فيه كيسمن والباربه وكل شيء تما حدا وكل شيء زوين تبارك الله، ما كاين لا دواء لا والو، ما تديروش فيه الدواء، كاين عاد الدواء هذاك ديال لا لا ما تنديروش حنا الدواء. الخضرات تبارك الله هذيك تيقولوا ليها بلوز كتجيب لها دواء زوينة الصحة. هي تبارك الله مكورة تبارك الله، صلاة على النبي صلاة على النبي صلاة على النبي، تبارك الله تبارك الله غزال صلاة على النبي. ها الباربه تبارك الله، هي الباربه هي لاحقة الصلاة على النبي قداش تبارك. ها وقريعه تدير، ها القرعة ها الفول. إذا شو المشاهدين، ها هي البطاطا عاوتاني تبارك الله. هذه البطاطا باقا ما تحبش، باقا محبوبه خديجة مازال عاد جاي. باقي شي شهر. ايوا زوين. وكلشي تبارك الله منور، كلشي طبعا زيد تقادم ما ديرش لي مصلحة. كلشي العام الله كلشي ديال الله. ها تبارك الله، ها زين ها الفول تبارك الله هو داير. شوف تبارك الله الفول كي داير، ها غزال تبارك الله الصلاة على النبي. كلشي زوين هنايا المشاهدين، كلشي مزيان والله. هنا العروبية هنا ما شهيتكم فيها تبارك الله، ما تسخاوش تخرجوا منها. واحد الجريدة زوينة من هي كاينه في الخضرة، كاينه فيها تبارك الله كلشي كاين. دور الكاميرا للمشاهدين وقول لهم ها هما تبارك الله الزرده زوينة، ها هي الزرده زوينة الصلاة على النبي، ما تسخاش تخرج. ها الطريقة، ها هي شوف الزيتون، هذا الربيع الكرافس كلشي زوين. ها الكرافس تبارك الله هو يقرب يدير تبارك الله هذاك النواره ديالو. اش دير خديجة انا مع اللبسات كلها؟ بغيت نوكل شي فلوسات. يا ربي يا ربي يا ربي، كتوكل لهم الذرة ولا النخاله ولا؟ كندير لهم النخاله والخبز. كنتهلا فيهم باش يكبروا. زوينة تبارك الله. فيهم فريرجات وعتيدقات. فيهم فريرجات وعتيدقات. يا والله خليهم لك. اييه زوينة الحمد لله. ايوا كيف كتشوفوا المشاهدين؟ الحمد لله. انا صورت لكم ورانا عيانه شوية، ما قدرتش نوقف لكم، جاتني الدقة والله ما قدرت نصور لكم، راه الخير كاين وما قدرتش نصور لكم. ها الحامضه تبارك الله تيقلعوا. ها هي تبارك الله، هذه هي خوخه، ها هي بلديه خوخه.